بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل شاء وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقك توا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم إلهي أزمن بلاء وفرح الخفار وانكتشف القطار وانكتر الرجاء وزاكت الأرض وملت السماء وأنت المستعان وعليك المشتكى وعليك المؤول في شدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرجنا بأمرهم فرجا عاجلا قريبا كلمه بشر أو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 الأجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين اللهم صل على